إذن على بركة الله نكملو التتمة ديال التمرين أولا السؤال 5 دي ديفيزور دو 6 سي بون. كما كانوا قلت لكم x appartient à d du 6 équivalent dire que il est x divise 6 dans 1 équivalent dire que il existe un y appartient à a tel que quoi x fois y est égal à 6. Ce qui implique que la norme de x fois y est égale à la norme de 6. C'est bon. La norme de 6 كما قلت لكم ها هي la norme de n plus m racine de moins 6 هي n au carré plus cm au carré. هذه كنعتبرها 6 0 racine de moins 6 وهذه راه كتساوي 6 يعني 6 n كتساوي 6 يعني 6 وكاري اللي هي 36. implique que هذا homorphisme هي n de x fois n de y est égal à 36. c'est bon. 36 من بعد كنقولوا بأنه لا نورم دو x ديفيز 36. من بعد كنتسجلوا بأنه لا نورم دو x appartient à اشنو هما الاعداد اللي كتقسم ليا 36 1 2 3 4 6 9 وكاين 12 كاين 18 في جوج 36 وكاين العدد نفسه اللي هو 36 يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ديال الارقام 9 ديال الاعداد. يعني خصنا نديرو سي ان ايكال 1 الحل ديالها سي ان ايكال 1 لي سوليسيون سي ان ايكال 3 جيسكا 36. مزيان. اذا نحاول كنتمنى تفهموا وغادي نحاول نزرب باش ما نطولش لا فيديو. سي ان دو اكس تيغال 1 هذه راه باينه. الا كانت ان دو اكس تيغال 1 راه هي لوكا ديال لي زيليمون انفيرسيبل ونبينها لكم كاع ما كاين مشكل. يعني ان دو اكس ان كاري بلس سي ام كاري تيغال 1 اللي هي ان كاري تيغال 1 و ام كاري تيغال 0. يعني ام شنو هو الاحتمال باش هذه تساوي لنا 1 هذه كتساوي لنا 2 ان كاري تيغال 1 وهذه كتساوي لنا 0. يعني n est égal à plus ou moins 1 m est égal à 0 d'où 0 is 0 est égal à plus ou moins 1. مزيان الاخوان. نديرو لوكا ديال سي ان دو اكس هاد الطريقه باش كتجاوبوا على جميع بحال هذا نيت دابا نديزو 1 بلس راسين دو 6 بحال هاد الطريقه باش غتجاوبوا عليه. جوج يعني هذا راه تنينا منه هذا واحد بقى لينا جوج équivalent à dire n au carré plus c m au carré égal à جوج. سي بون. اللي هي شوف يكفي تشوفوا الرقم واش الا درنا ليه الغاسين غيعطينا واحد العدد طبيعي او لا. يعني واحد عدد ما فيهش الفاصله غاسين دو جوج فيه الفاصله غاسين دو 3 فيه الفاصله هذا لا. هذا غنلقاو حلول. غاسين دو 6 فيه الفاصله غاسين دو 3 غنلقاو حلول. غاسين دو 12 ما غاديش نلقاو حلول. غاسين دو 18 فاصله يعني هذه لونسومبل فيد هنا غيكونوا حلول. يعني عقلوا اشنو قلت لكم هذا غيكون حل وهذه وهذه. مزيان. جوج 3 6 جوج 3 6 مزيان. وغاسين دو موان 6 هذه ممكن غيكون حل. المهم غير هادو دابا الا درنا لهم الغاسين كيعطينا عدد فيه الفاصله وهذه جو بونس حتى هذه نيت هذه ممكن غيكون فيها حل. المهم يعني عندكم ان كاري بلس سي ام كاري تيغال 2 يعني ان كاري تيغال 2 وهاد لو تيرم غيساوي لنا 0 يعني ام كاري تيغال 0 سو كي امبليك كو n est égal à plus ou moins racine de 2 m est égal à 0. هذا ما كينتميش للزد هذا كينتمي للزد يعني implique que s1
est égal à l'ensemble vide. هذه تهنينا منها، هاد جوج تهنينا منه. بقى لينا سي ان دو اكس est égal à 3. هاد حتى 3 ما كاينش الحلول، لان الا درنا الغاسين دو 3 ما كينتميش للزد، لانه كنوصلوا هنا ما كينتميش للزد. ان au carré plus si m au carré est égal à 3. Ce qui implique que n au carré est égal à 3 et m au carré est égal à 0. Ce qui implique que n est égal à plus ou moins racine de 3 et m est égal à 0. وهذا ما كينتميش للزد، هذا كينتمي للزد. دو كاين لا كونتراديكسيون اس دو est égal à l'ensemble vide. هاد ثلاثة تهنينا منه. هذا وهذا وهذا غيكونوا حلول. Si n de x est égal à 4 لأنه racine de 4 هو جذر مربع يعني جوج. Équivalent dire que si n au carré plus si m au carré est égal à 4. Équivalent dire que n au carré est égal à 2. 4 عفوا. m au carré est égal à 0. Ce qui implique que n est égal plus ou moins جوج يعني زائد جوج أو لا. هنا راه فيه دوكا جوج وناقص جوج. m est égal à 0. دو is3 est égal زائد جوج وناقص جوج او لا بليجو بحال الا قلت بليجو موان جوج غادي ما غاديش نديرها. فهمتوا؟ هنا هذه تهنيت منها. كاين 6 حتى هي ممكن نلقاو فيها دي سوليسيون. سي ان دو اكس est égal à سي يعني ان au carré plus سي ام au carré est égal à 6 يعني ان au carré est égal à 6 ام au carré est égal à 0. كاين جوج ديال لي كا. ان au carré كتساوي لينا 6 وهذا 0 و هذه كتساوي لينا 0 اي ام au carré غتساوي لينا 1 حيت 1 في 6 غتساوي لينا 6. سو كي امبليك كو ان au carré n est égal plus ou moins racine du 6 et m est égal à 0. هذا n'appartient pas à z. هذا appartient à z يعني هاد لوكا ما كاينش. و n est égal à 0 m est égal plus ou moins 1. وإلا قلنا عاوتاني في m plus ou moins يعني راه ماشي هنا غنقولو اس 4 ماشي plus ou moins plus racine du moins 6 et moins racine du moins 6 حيت m متعلقة براسين. ها هي n plus racine du moins 6 m سي بون. m كتساوي هذه 0 اشنو كيبقى لينا m racine du moins 6. m كتساوي زائد وناقص يعني ها زائد ها ناقص يعني جوج ديال الحلول. مزيان. ننتقلوا دابا ها 6 تهنينا منها ننتقلوا ل9. سي ان ايكال 9 ان دو اكس ايكال 9 يعني راه الطريقه ساهله الاخوان تجاوب بها الجميع لي ديفيزور ديال واحد العدد. يعني ان او كاري بلس سي ام او كاري ايكال 9. هذا حتى هو الا درنا الغسيل غنلقاو الحلول. يعني ان او كاري ايكال 9 ياك ام او كاري ايكال 0. و كاين واحد الحل الاخر كتشوف جميع لي كا. يعني ان او كاري ايكال 3 اي ام او كاري ايكال 1. علاش؟ هذه الا كتساوي لنا 3 زائد 6 في 1. 6 في 1 6 زائد 3 9. يعني كاين هاد الكا ما كاينش شي كا اخر من غير هذا يساوي 9 وهذا 0 او لا هذا 3 وهذا 6. مزيان. يعني ان ايكال بليز او موان 3 اي ام ايكال 0 و n est égal plus ou moins racine de 3 m est égal plus ou moins. هذا كينتمي للزد وهذا نابارتيان با زد يعني هاد لوكا ما كاينش كاين غير هاد لوكا. يعني اس 4 شنو كاين هنا اس 4 يعني هنا اس 5 يعني السوليسيون 5 يعني كاين بلوز او موان 3.
هكاك. بقى لينا دابا 12. 12 ما كاينش حلول، غاسي ندو 12 ما فيه الفصيلة. سي ان دو اكس est égal à 12 ce implique que ان كاري يعني نفس الالغوريثم ان كاري بلس سي ام كاري تيكال. غير ما بغيتش نقول لكم نتوما جاوبوا من عندكم، ولكن من الاحسن نجاوب على هذا الشيء كامل. implique que ان كاري تيكال 12 et ام كاري تيكال 0 ياك. وكاين واحد لوكا اخر اللي هو كاين لوكا هذه انو كاري كتساوي 12 و ام 0، وكاين واحد لوكا و مثلا انو كاري تساوي لينا 0 و ام كاري شحال غتساوي لينا جوج، يعني جوج في 6 تيكال 12 يعني جوج. وكاين واحد لوكا اخر اللي هو انو كاري تيكال 6 ام كاري تيكال 1. هذيك مثلا كتساوي لنا 6 وهذه يعني 6 زائد 6 12. مزيان. هذه ان اتيكال بلوز او موان غاسي ندو 12 ما كينتميش لزد. ام اتيكال 0 كيبارتينو لزد. و ان اتيكال 0 ام اتيكال بلوز او موان غاسي ندو 2. هذا ما كينتميش لزد، هذا كينتمي لزد. و ان اتيكال بلوز او موان غاسي ندو 6 نابارتين با زد. ام اتيكال بلوز او موان نابارتين يعني لي سوليسيون ما كاينينش. ici c'est égal à l'ensemble vide. 12 تاني منا بقى لينا 18. 18 حتى هي تقريبا ما غاديش يكونوا. si n du x est égal à 18 qui va dire que n au carré plus si m au carré est égal à 18 implique que quoi n au carré est égal à 18 m au carré est égal à 0. كاين واحد لوكا اخر و ان كاري اتيكال 0 هذه كتساوي 0 و 6 في 3 يعني ام كاري تقدر تساوي 3 في 6 يعني 18. وكاين واحد لوكا اخر اللي هو ان كاري غتساوي لنا 1 اولا 12 اي ام كاري تيكالا 1. هذه كتساوي لنا 12 وهذه 1 حيت 6 في 1 6 زائد 12 18. Équivalent à dire que n est égal plus ou moins à sin du 18, m est égal à 0 ou n est égal à 0 هنا m est égal plus ou moins 3 ou n est égal plus ou moins à sin du 12 m est égal plus ou moins 1. هذا n'appartient pas. هذه هنا خصني نديرو غاسين n'appartient pas. هذا n'appartient pas. D'où les solutions n'existent pas. I7 est égal à l'ensemble fois vide. مزيان. يعني بقى لينا لوكا ديال 36. 36 غيكونوا لي كا. Si n du x est égal à 36 est égal ce qui implique que la norme de n ou la n au carré plus si n au carré est égal à 36, ce qui implique que n au carré est égal à 36 et m au carré est égal à 0. وكاين واحد لوكا اخر و n au carré est égal à 0 و m au carré est égal à 6 يعني 6 في 6 تساوي 36. هنا n est égal à plus ولا moins ديال 6 يعني 6 ولا ناقص 6. m est égal à 0 و n est égal à 0 هنا est égal plus ou moins racine de 6. هذا n'appartient pas à z يعني هاد لوكا ما كاينش غير هاد لوكا اللي كاين. ce qui implique que les solutions ديال les suites est égal
بلس ولا موان بلس 6 و موان 6. ها حنا كملنا جميع لي كا. غناخد دابا ورقة أخرى. دونك غادي نقولو دونك ديدو اشنو ديدو 6 انكليدون. غادي نديرو إس 0 1 موان 1 إس 1 مكانش، إس 2 مكانش، إس 3 جوج موان أولا نديرو هنا موان 2 بلس 2 ياك. إس 4 بلس غاسي نديرو موان 6 موان غاسي نديرو موان 6 مزيان. إس 4 إس 5 3 موان 3 إس 6 مكانش، إس 8 مكانش، إس 7 مكانش، إس 8 هي 6 وناقص 6. مزيان. قلنا توجور كيما درنا من قبل، قلنا توجور كوا واحد ناقص واحد 6 ناقص 6 انكليدون لي ديفيزور دو 6. واحد وناقص واحد كيقسم لينا 6 و 6 ناقص 6 كتقسم لينا، يعني هذا راه كاين وهذا وهذا وهذا، يعني بقى لينا هذا وهذا وهذا، يعني خصنا نبينو بلا انه هاز 3 انكليدون لي ديفيزور دو 6. كيفاش خصنا نبينو، كيفاش غادي نديرو باش نبينو جوج اولا ناقص جوج كينتمي لديفيزور دو 6. هاد الطريقة باش كنبينوها، جوج appartient à diviseur de 6 équivalent à dire que quoi? Il existe un n m appartient à z tel que جوج fois بحال إلا قلتي il existe un x appartient à a اللي هو كيتكتب على الشكل n plus m غاسين دو موان 6 كيساوي لينا جوج كينتمي لديفيزور، يعني كاين واحد العدد فوا جوج، داك العدد فوا جوج كيساوي لينا 6. مزيان. سو كي امبليك كو جوج دوزين ياك دوزين بلس دوزيام غاسين دو موان 6 يتيغالا 6. وهادي راه كتكتب على الشكل كوا، يعني دوزين بلس دوزيام غاسين دو موان 6 كتساوي زائد تساوي 6 زائد 0 غاسين دو موان 6. إلا درنا عملية مقابلة، يعني التقابل ما بين هذا وهذا، هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، يعني اش غنلقاو جوج ان إيكالا 6 اي جوج ام إيكالا 0. غنمشيو نحلو هاد المعادلة، يعني ان إيكالا 6 على جوج هي 3 اي ام إيكالا 0. هذا كينتمي للزد، هذا كينتمي للزد، سو كي امبليك كو جوج ابارتيان ا ديفيزور دو 6. نفس الشيء بالنسبة هذا دابا ديال بلس جوج، نفس الشيء دومين بور، غادي نقول دومين بور ناقص 2 ابارتيان ا ديفيزور دو 6. يعني اون فوا درتي هنا ناقص غدير هنا ناقص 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 غتلقى هنا ناقص 3، يعني راه كينتمي نفس الشيء. سي بون، يعني راه حنا لقينا دابا بلا انه جوج كينتمي وناقص جوج كينتمي. نمشيو دابا مثلا 3، حيت هذا دابا مزيان نمشيو 3 ونسميتو ونخليو هذا الاخر 3 appartient à diviseur de 6 équivalent à dire il existe un x appartient باش نشرح لكم بطريقة أخرى x appartient à x a tel que quoi tel que juge fois x est égal à 6.
Ce qui implique que il existe un n m appartient à z tel que juge fois n plus m racine du moins 6 égale à 6 بحيث x est égal à n plus m racine du moins 6 راه x هي هذه ce qui implique que عفوا هنا 3 ياك 3 وراه بلا ما نشرو راه يمكن لينا نختزلو من هنا يعني n plus m racine du moins 6 est égal 6 على 3 اللي هي جوج اللي هي n plus m racine du moins 6 qui est égal à جوج plus 0 du racine du moins 6 موقع التقابل يعني عملية التقابل هذه كتساوي هذه وهذه كتساوي هذه ce qui implique que n est égal à جوج و m est égal à 0 هذا appartient à z هذا appartient à z ce qui implique que 3 c'est-à-dire appartient à diviseur de 6 سي بون هذه لقيناها دو ميم بو غادي نقول عاوتاني دو ميم بو موان 3 appartient à diviseur de 6 حيت باينه غير عمليه الاشاره ناقص هنا غادي نديرو ناقص ناقص هذه هنا غتولي ناقص 2 صافي يعني راه حتى هذه كاينه غادي نبينو دابا غاسين دو موان 6 اي موان غاسين دو موان 6 كيفاش غادي نبينوها باش نبينو بلا انها كتنتمي سميتو كتنتمي لي ديفيزور دو 6 مزيان. بالنسبه لهذه الاخوان ها هي ندير عاوتاني غاسين دو موان 6 appartient à diviseur de 6 qui va nous dire que il existe un n m appartient à z tel que عفوا racine du moins 6 fois n plus m racine du moins 6 est égal à 6 ياك ce qui implique que n plus m racine du moins 6 est égal à 6 sur غادي نجيبوها هنا sur racine du moins 6 ياك ce qui implique que n plus m racine du moins 6 اللي هي هاد 6 شحال كتساوي racine du moins 6 fois racine du moins 6 racine du moins 6 fois racine du moins 6 شحال كتساوي لنا موان 6 يعني خصنا نديرو ليها واحد ناقص باش تولي لنا بلس 6 حيت هادي كتساوي لنا هادي دابا راه كتساوي لنا موان 6 خصنا نديرو واحد ناقص باش تعطينا 6 sur racine du moins 6 n plus m racine du moins 6 كتساوي لنا غادي نختزلو بهذه غادي تبقى لنا موان racine du moins 6 ce qui implique que n plus m racine du moins 6 اللي هي 0 plus شنو moins 1 fois racine du moins 6 يعني غنديرو عملية التقابل n est égal à 0 et m est égal moins 1 هذا appartient à z هذا appartient à z ce qui implique que racine du moins 6 appartient à diviseur de 6 وهنا غادي نقول دو ميم بو عفوا racine du moins racine du moins 6 appartient à diviseur de 6 صافي في الاخر لقينا بلي انه هذا كينتمي هاد الجوج كينتميو وهاد الجوج كينتميو دو شنو غنقولوا ce qui implique du quoi plus 1 moins 1 plus juge moins 2 plus 3 moins 3 plus 6 moins 6 plus racine du moins 6 moins racine du moins 6 appartient à diviseur de 6 ياك مزيان حنا كنا بينا حنا كنا عندنا هاد الجوج وهاد الجوج كينتميو ولقينا بلي هادو حتى هما كينتميو يعني دونك لي ديفيزور دو 6 est égal à plus ou moins 1 يعني بحال هادي هي هادي plus ou moins 2 plus ou moins 3
بلوس أو موان سيس بلوس أو موان غتسينجو موان سيس. هادي راه جوج ديال لي كا، ها واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود عشرة، يعني ها واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود عشرة. مزيان. حنا دابا كملنا لي ديفيزور دو سيس. مزيان. نمشيو دابا لي ديفيزور دو غاسينجو ان بلوس غاسينجو موان سيس. لي ديفيزور دو ان بلوس غاسينجو موان سيس الإخوان، كنتمنى تفهموا هادشي اللي كندير. دائما كنديرو x appartient à diviseur de 1 plus racine de moins 6, ce qui implique que ou l'équivalent à x diviseur de 1 plus racine de moins 6. Donc نفس الالغوريثم اللي بينت به ديال دي 6 و دي racine de moins 6 implique que il existe un y appartenant à a tel que x fois y égale à quoi 1 plus racine de moins 6. Ce qui implique que la norme du xy est égale à la norme de 1 plus racine de moins 6. Ce qui implique la norme de x fois la norme de y est égale. عندنا هاشتي la norme de n plus m racine de moins 6 égale à n au carré plus c n au carré. هنا فيه واحد زائد racine de moins 6، يعني حتى هنا فيه واحد، ها هي، يعني واحد أو كاري بلوس سي فوا ان أو كاري، يعني واحد زائد ستة اللي هي سبعة. لا نورم إيكال سات. مزيان. سو كي امبليك كو لا نورم دو إكس ديفيز سات. سو كي امبليك كو لا نورم دو إكس أبارتيان أ ان إي سات. ما يمكنش نقولو ناقص واحد، حيت لا نورم دو إكس كاين لا نورم دو إكس supérieur ou égal à 0، يعني appartient à n ماشي z. هاكاك. هنا دابا خصنا نديرو عاوتاني لوكا si n de x est égal à 1 équivalent à dire que équivalent à dire quoi s0 est égal à plus ou moins 1، لأنه هذه راه لوكا ديال les éléments inversibles. نديرو si n de x est égal à 7 équivalent à dire que quoi n au carré plus 6m au carré est égal à 7, ce qui implique que n au carré est égal à 7 et m au carré est égal à 0, ou n au carré est égal à 1 et m au carré est égal à 1. مزيان، لأنه هنا إلا كتساوي واحد هي واحد، وهنا واحد، ستة في واحد ستة زائد واحد سبعة. مزيان. هنا n est égal à plus ou moins racine de 7 m0، هنا n'appartient pas à z، هنا appartient à z، يعني هذا la contradiction، و n est égal plus ou moins et m est égal plus ou moins. وهنا هذا راه كينتمي هنا خصكم تردوا البال مزيان، يعني s2 s1 est égal quoi. هنا راه ماشي، حيت هنا n est égal à 1 يعني واحد، وهنا est égal à 1 بلوس يعني بلوس racine de moins 6، وهنا موان racine de moins 6، يعني ماشي غير هذا لي دوكا. إلا درت هنا زائد راه حتى ممكن يكون هنا ناقص وزائد هنا زائد ناقص، فهمتوا؟ يعني كاين ربعة هنا كاين ربعة ديال لي زائد معنا زائد مع ناقص، وناقص مع زائد ناقص مع ناقص، باش غير تفهموا. يعني هنا كاين واحد زائد غاسين دو موان 6 ان كتساوي زائد واحد، ها هي، و ام كتساوي زائد واحد، ها هي، وكان عاوتاني ام كتساوي زائد واحد، و ام كتساوي ناقص واحد غاسين دو موان 6، وكان عاوتاني ان كتساوي ناقص واحد، و ام كتساوي زائد واحد غاسين دو موان 6، وكاين ان كتساوي ناقص واحد يعني ناقص، و ام كتساوي ناقص غاسين دو موان 6، يعني ربعة ديال اللي كشفتهم مختلفين. مزيان.
يعني دابا غادي نقولو دونك d de 1 plus racine de moins 6 includant plus 1 moins 1 و 1 زائد racine de moins 6 و 1 ناقص racine de moins 6 و ناقص 1 زائد racine de moins 6 ناقص 1 ناقص racine de moins 6. On a toujours quoi 1